السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين المشاهدين؟ ياك لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ ياك كي دايرين وليداتكم؟ كي دايرين معز عليكم؟ ياك كلشي لاباس؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. واليوم جديد ونهار جديد ان شاء الله غادي نوجد معكم هاد الكيكه، كيكة اقتصادية ما كتحتاجش بزاف ديال لا، خفيفة ظريفة اللي عندكم في الدار. غادي نحتاج ليها، غادي نحك فيها واحد الحامضه وواحد 3 البيضات، 4 الخمارات ديال الحلوى، واحد دالون vanille، واحد كاس ديال العنبه ديال الزيت، كاس ديال السنيده، واحد الزلافه ديال الدقيق يكون مزيان فورص مزيان. وغادي ندهن هاد ال moule، غادي ندهنو لكم معايا كندهنو. غادي نديرو نخليه في الثلاجة. الزبدة ودي ما تصابش عندي، غندهنو غير بالزيت. غير كيكة اقتصادية بسيطة وكتجي زوينة خفيفة، ما تضر ما والو، ما نقويش فيها قوة الزيت ولا شي حاجة، غنديرها خفيفة ظريفة. ندير الدقيق فيها بحال هكا باش ما تلصقش. ها هو دهنتو بالزيت ودرت ليه شوية الدقيق. نوريها شوية. دابا غنحك هاد الحامض، كيعطي واحد التنسيمه زوينة. دابا انا حكيت هاد القشور ديال الحامض، ندير البيض، عندي غير 3 البيضات، القميصه ديال الملحة. شو الفرق ديال البيض البلدي مع البيض الرومي؟ هذه راها بيضة بلديه شو كيف تبان، والبيض الرومي شو كيبان. زعما كاين واحد الفرق كبير، كاين فرق كبير بين البيض البلدي والبيض الرومي. درت هذيك القميصه ديال الملح، هاد الكاس ديال سنيده، هاد دالون فاني، انا غنديرها في الخلاط. بسم الله وتوكلنا على الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بلاتي خنديرو فيه يلا زدت هاد الكاس تاع الزيت، وغادا ثاني ندور شوية عليه. بسم الله. هانتم غادي ندير الدقيق على حساب. بسم الله. انا غندير هاد اربعة الخمارات. درت ما عنديش vanille، درت الحامض باش نسمت، غتجي زوينه، رجعت واحد التنسيمه فيها غتجي زوينه. بسم الله، توكلنا على سيدي ربي. بسم الله. دابا هالكيكه طابت، انا حيدتها من الفران وغادا ندهنها بهاد ال confiture الجاري. بسم الله، غادا ندهنها كاملة. ندير لها تزيين. عرفتي هاد الكيكه كتجي زوينة بنينه، فيها النسمه ديال الحامض، عزيزه عليا بحال هكا، خفيفة ظريفة. بسم الله، نديرو لها دابا التزيين. نزينوها بال vermicelle. نديرو لها التزيين لوجهها. نتمنىها تعجبكم هاد الكيكه. لا عجبتكم خليو ديروا j'aime، ديروا like، الله يسهل عليكم. فرحوني باللايكات، بشاركوا معايا في القناة. دابا انا صايبتها، درت لها هاد الزين. سمحوا لي في ديا ودي هاد vermicelle ولا شي حاجة، راه ديرها ما كاين الحاجة اللي ما كنتسقمهاش، سمحوا لي. هذا هو الحضرة ديالي بحال هكا. ايوا نتمنىها تعجبكم هاد الكيكه، خفيفة ظريفة وبالصحه والرايحه، تحت اعجابكم. بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خفيفة ظريفة، جات واعرة. دابا هذيك الصفوريه اللي جات ديال البيض البلدي، جات تبارك الله هشيشه، جات واعرة.